بوت زخرفة 2024. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم بوت خالي من الإعلانات، بوت زخرفة. هنا عندنا أسماء جاهزة تلقوها، تقدرون تدخلون عليها. عندنا أسماء شباب وأسماء بنات. ندخل على أسماء البنات ونشوف هياتها. هذه الأسماء مثل ما موضحة قدامكم. هنا تقدرون تختارون أسماء إضافية وهكذا الحال. نرجع ونشوف باقي الخدمات. كذلك البوت ينطينا رموز نادرة مثل ما تشوفون. هذه الرموز تقدرون تستخدموها بال bio. كذلك عندنا نبذات جاهزة وهكذا. نبحث عن نبذة أخرى. إذا تريد تزخرف اسم بنفسك نضغط على زخرف اسمك. هنا ندز أي اسم نريده، مثلا نور. حيظهر عندكم عدة أسماء مزخرفة، أو أي اسم تحبونه حيظهر عندكم. كذلك عندنا صنع اختصارات، نقدر نضغط على هذه ونلقى اختصارات جاهزة وهكذا الحال. وكذلك نقدر نصنع bio بنفسنا. نضغط على هذا الخيار ونرسل bio احنا نريده، مثلا مكتفي ذاتي، نرسلها. حيصنع عندنا bio بهذه الطريقة، وتقدرون تغيرونه إذا ما عجبكم. ولهنا وصلت وياكم لنهاية الفيديو. لا تنسون الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس و like للفيديو. دمتم بخير.